وتعادلوا في المباراة الوحيدة لو تذكرونها مونديال 94 مع كوريا الجنوبية 2-2. كرة ملعوبة منتخب الاسباني بعد مرور ربع المباراة ونصف شوط المباراة الأول، كازورلا يسجل لمنتخب لاروخا، لمنتخب الماتادور الأسباني، أول أهداف المباراة. إذن كازورلا يتقدم بهدف مقابل لا شيء، وديل بوسكي يشاهد فريق اللي لم يقدم حتى الآن ما يشفع له. التصدي من وليد، لا تبعد الكرة بهذه الطريقة يا وليد، من الأبجديات إبعاد الكرات على الجنب، لكن وليد للأسف أبعدها باتجاه كازورلا اللي وضعها بأريحية في المرمى، وأعلن عن تقدم المنتخب الأسباني بهدف. يعني تتخلص وبتعود المنتخب الأسباني. رقم 2 من كازورلا، أو بيدرو يسجل هدف جميل جدا. بيدرو بذكاء، بيدرو بذهاء، بيدرو يخطف اللقاء، بيدرو يقدم لقطة للمتعة، لقطة من فنيات الإسبان. بيدرو ابن البرشا وشكلها برشا، ويأتي الهدف الثاني للمنتخب الأسباني الآن بلقطة جميلة جدا، لقطة جميلة جدا في صناعة اللعب والتحرك بكرة وبدون كرة. الإسبان يسجلون الثاني الآن عن طريق بيدرو. نزلوا لك تشافي، خطأ لصالح المنتخب الأسباني، الأقوى على مستوى العالم، الأمتع على مستوى العالم، كل العالم يعاني من أسبانيا، وطبيعي نحن العرب نعاني. تشافي بيلعبها جول، هدف ثالث لصالح المنتخب الأسباني. تشافي يسجل الثالث للمنتخب الإسباني في مطلع الشوط الثاني، 3 الأسبان. تشافي إذن يسجل في زاوية حارس المرمى، في زاوية حارس المرمى، في زاوية وليد عبد الله، الحائط الصد يقف في زاوية. شوف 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 شوف، لا الحائط واقف على اليمين مع ان الكرة ميالة. على العموم اللعبة صعبة جدا من تشافي، وضعها في المرمى واعلن عن تقدم المنتخب الاسباني بالهدف الثالث. اذا تشافي بديل في مطلع شوط المباراة الثاني. اللمسة الاولى لتشافي البرشا هو هدف ثالث للاسبان، واضح، وهذا لا ينكر بأن اللاعب اجتهد وحاول وقدم، والخطأ وارد، ومهارة اللاعب والمدافع مونيرال. تعلن ركلة جزاء ديفيد فيا. وليد عبد الله، يعني الخطأ في الهدف الأول يا وليد اتعوض الآن، وهذا ماسك الطبل ورا الجول، وين الواحد يركز. ديفيد فيا ووليد، على الأقل لقطة نتميز فيها في المباراة. ديفيد فيا ووليد، ديفيد بيلعبها في المرمى، في المرمى، هدف رابع للمنتخب الأسباني، 4 أهداف مقابل لا شيء. أكبر نتيجة للإسبان على أي منتخب عربي تسجل اليوم، 4 أهداف مقابل لا شيء. إسبانيا تتقدم عن طريق العائد للأهداف. ديفيد فيا 4 أهداف، ديفيد فيا وضعها تقريبا في الجهة اليسرى. آخر مباراة 5. بيدرو باليسار عملها، وباليمين عملها، ومن أي منطقة في أرضية الملعب راح يعملها، ويسجل هدف جميل آخر للمنتخب الأسباني، 5 لا شيء. هدف جميل جدا. رايكارد يحاول التوجيه مع منتخب يصعب إيقافه. إذا بيدرو أنت ما تعرف هو جناح وراس حربة وصانع ألعاب، من وين يجيك، كيف انفرد في الشوط الأول وكيف انفرد في الشوط الثاني. هدف مبهر آخر كيف صنعها ديفيد سيلفا ووضعها. يا جماعة الشيب هذا سوى مثله في الشوط الأول باليسار،